Salut à tous, aujourd'hui on se trouve pour une nouvelle vidéo. Je suis avec ma mère. السلام عليكم خوتي خواتاتي المشاهدين المشاهدات العزاز الغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير، معز عليكم، ونتمنىكم ان شاء الله باذن الله تكونوا بالف خير وصحه جيده نتوما ومعز عليكم. اليوم خوتي خواتاتي جيت نشارك معكم واحد حلوه دوازه تاعي اللي هي بسيطه سهله، توجد في واحد الوقت قصير 30 حتى 35 دقيقه تكون واجده. غريبه هكا، غير بالزبده والزيت والسكر. نبداو على بركه الله. عندي هنايا 800 غرام ديال الفرينه، ها هي غربلتها. عندي 200 غرام ديال الزبده، راكم عارفين الزبده تكون قاصحه، حكيتها في الحكاكه ديال اللي نحكو فيها مطيشه وبصيله وداك الشيء هكا. ها هي عندي كاس ديال السكر، ها هو كاس العنبه. عندي واحد الكاس ديال الزيت غادي الا خصني نزيد، وعندي رشه ديال الملح والقرفه على حسب التزيين ماشي في العجينه. ونبداو على بركه الله. بالزبده ديالنا نرملوها مع الطحين هكا. هي راها ساهله وبسيطه وتجي هشيشه. بسم الله. عفوا، واحد الرشه تاع الملح. والسكر باش هاد السكر سنيده كيترمل مع الزبده. كنكم عارفين الزبده مع البرد كتبقى قاصحه هكا. تقدروا تحكوها هكا بيدكم. نرملها هكا خوتي خواتاتي ونتلاقى بكم. Donc on se retrouve après. Donc tout le monde, voilà. خوتي خواتاتي المشاهدين المشاهدات، احنا رجعنا معكم. احنا رملنا ديك الزبده مع السكر والطحين هكا، جانا على هذا الشكل هذا. درك نخوي الخميره ديالي، ساشيه ديال الخميره هكا. ونبداو نخويه في الزيت ديالنا ونجمعو. هو راه ما يدي لا بيض لا حتى شي حاجه. حنايا كنجمعو، حنا نزيدو نرملوها. هنا كنزيد في الزيت زدت ربع كاس. الكاس اللي كنت درت هكا. هي راها بسيطه وسهله هكا. يعني زدت واحد شويه، يعني كاس ونص ديال الزيت كافي مع 200 غرام ديال الزبده. نجمعها خوتي خواتاتي ونتلاقى بكم. Donc on se retrouve après. Donc tout le monde, voilà. خوتي خواتاتي، ها حنا رجعنا معاكم. ها هو العجينه ديالنا جمعناها، هي جاتنا رطبه، جاتنا على هذا الشكل هكا. اوكي، غادي نديروها على شكل كويرات. بسم الله. بحال هكا. راه عجينه ساهله، ما تديرش، ما كتشق ما والو. ها هي نديرو لها هكا هكا، ندكو عليها شويه
نديرو شويه ديال القرفه في الوسط، نديرو معكم واحده اخرى. تو نتوما والرأي ديالكم، بغيتو ديروها كبيره بغيتو ديروها صغيره هكا، بغيتو ديرو لوزه بحال هاك، حتى باللوزه تجي زوينه. شفتوها تجي بحال على هذا الشكل هذا. ان شاء الله باذن الله فاش نساليها نشاركها معكم. Donc on se retrouve après. Donc tout le monde voilà. خوتي خواتاتي المشاهدين المشاهدات، ها هو الشكل ديال الغريبه ديالنا، جاتنا على هذا الشكل هذا. هاد الطاوه درتها بالقرفه من الفوق، وهذه درتها بدوك الحبيبات تاع اللوز ها هما هكا. دروك راني ديجا شاعله الفران على 180 درجه، شاعله من التحت ومن الفوق. دروك غادي ندير الطاوه ديالي طيب على جوج جهات على 180 درجه، تجينا هي هذيك. وعينكم على الفران ديالكم، كل مرا والفران اللي عندها. دروك كل وحده عارفه الاخرى درجه الحراره ديال الفران ديالها كيفاش داير. دروك غادي نديرو يطيب، وفاش يطيب لينا ان شاء الله نوريكم الشكل النهائي تاعو. Donc on se retrouve après. Donc tout le monde voilà. خوتي خواتاتي المشاهدين المشاهدات العزاز الغاليين، ها هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا دوازاتاي. جانا على هذا الشكل هذا، راها هشيشه، ها هي جاتنا على هذا الشكل هذا. ها هي هشيشه ومحمره وبالصحه والراحه. واللي ما اشتركش يشترك، مرحبا والف مرحبا. وما تنساوناش خوتي خواتاتي بالبارطاج مع الاحباب والاصدقاء، ولي لايك، كثروا لنا من لي لايك. الله يجازيكم بخير. بعض المرات كاين كومونتيرات ولي لايكات ما يكونوش بزاف. الله يجازيكم بخير، ساعدونا ديروا لنا البارطاج ولي لايك. والى فيديو جديد ان شاء الله، مع السلامه. Donc ça fin de la vidéo, n'hésitez pas à liker, vous abonner, à partager, au revoir.